هذا قمر، هذه la NASA. La NASA قالت لك بلي زيفتو انسان للقمر. واحد شو نحكي لك، هاي شحال في الحرب البارده بين امريكا والاتحاد السوفيتي، كان كل واحد يحوس بين روحه بلي واش يكون كاع هو المتطور، هو متقدم تكنولوجيا. اي الاتحاد السوفيتي كان متقدم بزاف على امريكان، déjà زيفتو قمر صناعي وزادو زيفتو انسان للفضاء. الامريكان قلت لك لا، ماشي كيما هاك، ماشي كيما هاك، لازم ندير حاجه. اي منا خرج الرئيس تاع امريكا قال لهم غادي نزيفطو انسان للقمر وغادي نردوه سالم قبل ما يكمل هذا العقد. السيد هكا مع طلق لهم هذا التحدي، شو كان بومبا هكا، زيفطو انسان للقمر. كيفاش تشارك في الارض زيفط انسان للقمر؟ هو هدي زعما لا دارها vraiment غادي يسكت الاتحاد السوفيتي. وهكا بدات الرحلة الاسطورية اللي سمعتوا بها كاع، واللي هي ابولو 11. المهم في 16 يوليو 1969 بدات الرحلة، ومور 4 أيام في الفضاء قدروا أخيرا يوصلوا لسطح القمر في 20 يوليو 1969. ايوا قعدوا تما وزرعوا العالم تاعهم وجابوا شوية صخور، شوية اثر من تما، راكم شايفين كيفاش. المهم ضربوا تما واحد 21 ساعة وموراها ولاو الكوكب الارض. ومور ما صرا هاد الشيء جاونا زوج اصناف تاع الناس، الاول يقول لك باللي طلعوا للقمر، والزوج يقول لك والو ما طلعوش. اليوم غادي نجيب لكم علاش هادو الناس يقول لكم ما طلعوش، وانتم خبروني في les commentaires est-ce que راكم معاهم ولا راكم contre هم. علاش العالم كان يرفرف؟ يجي كاين اللي دافع على نظرية الصعود الى القمر، يقول لك باللي ما كانش يتحرك بسبب الهواء ولا بالريح، هو كان يتحرك بسبب واحد القوس معدني زرعوه، كانوا باغيين يثبتوه شغل، ايا بسبب قصور الذاتي قاعد يتحرك. هذا هو التفسير تاعهم. ولا يقول لك كي كانوا يخدموا في الفيديو ما بينولناش بلي كان نجوم في القمر. بصح يردوا عليك يقول لك زعما كانوا مسلطين بزاف ضوء على القمر، سمع على جالها ما كانش يبان منا، وكل شيء يردوا عليه هادو كل شيء. لا يقول لك علاش زعما ما ولاوش القمر مر مده طويلة، ويجيك الرد اللي زعما العملية هذه expensive بزاف، و déjà ضيعوا عليها 25 مليار في هذاك الوقت، واللي هي تعادل واحد 150 مليار دروك. ومنا زعما قال لك بسبب الدراهم ما قدوش يعاودوا يوليو. دروك يجيك واحد الانسان اللي ما توقعش كاع يقول لك باللي ما طلعناش للقمر، اخر واحد قد توقع يقول لك طلعنا للقمر. يجيك المخرج تاع الفيديو اللي طلع للقمر، زعما المخرج تاعه، المهم يجي يقول لك باللي احنا ما طلعناش للقمر، انا كذبتها وانا كنت المخرج، ويعطيك كاع الدلائل ويبرهن لك باللي vraiment ما طلعوش. خليكم دروك تشوفوه. I perpetrated a huge fraud, which I am now about to detail. Involving the United States government and NASA. All right. And I'm sure you've heard the rumors. The moon landing hoax? That's right. That the moon landing was fake. The moon landings all were fake. And I was the person who filmed it. You're serious, and okay. I'm serious. I'm dead serious. Because I only have this certain amount of time with you, and I'll talk about whatever you want. This isn't some type of joke or No, it's not a film joke. within a film thing. Not a joke. Nope. Okay. The conspiracy theorists were right on this. On حبيبنا فرشهم direct وكاش تمسخير. الحاجة اللي تحيرك هي ان السيد مور ما دار هذا الفيديو مور فترة صغيرة صفاوه. راكم تعرفوا المهم راكم سامعين بلي كاينه واحد منظمة هكا تصفي الناس، هكا اللي يهدر شي حاجة هكا نيشان و contre واش هما راهم باغيين صف صف. كاينش غير هاد الدليل، ما كاين دليل واحد اخر تاع الصباط اللي كانوا لابسينه ما يطابقش مع الاثار تاع الاقدام اللي خلاوهم تما، وكاين بزاف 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 بزاف. وكنت تدخل تيك توك تكتب زعما فكرة الصعود الى القمر هل هي مزيفة، من يبقى يطلعوا لك واحد les vidéos باش تبقى تشوف وتكتشف. الحضارات القدم صافهم قال لك باللي كاينه قبة هكا في السماء ما تبقاش تفوتها، السما ما فيهاش هادي كاع تطلع القمر. هاتشو نخليكم تصوروا وشوفوا. ومن هذا كاع نقول لكم خوتي الله اعلم، احنا ما ناش عارفين est-ce que طلعوا ولا ما طلعوش، الله اعلم ما ندري. خلونا ارائكم نتوما وقولوا لنا. كيش بانت لكم نتوما؟ est-ce que كاينه منها ولا لا؟ طلعوا ما طلعوش؟ السلام عليكم يا اخوان و abonnez، رانا قراب مليون، باقيش بزاف، ودمتم في رعاية الله وحفظه. السلام.